في هذه الحلقة سنعالج موضوعا مهما جدا جدا، تصلني رسائل كثيرة بخصوصه. هذا الموضوع هو 12 سؤال حول العهد القديم. 12 سؤال حول العهد القديم. لماذا العهد القديم؟ لأن هناك الكثير من الأسئلة سواء لدى المسلمين أو المسيحيين أو الباحثين بخصوص العهد القديم، تتعلق بالعنف، تتعلق بالأخلاقيات، تتعلق بالمعجزات، تتعلق بالعلم، تتعلق بأمور كثيرة. سأحاول في هذه الحلقة أن ألخص تلك الأسئلة في 12 سؤال وأطرحها وأجيب عليها بكل شفافية وبكل دقة وموضوعية واختصار. إذن فلنبدأ على بركة الله. إذن أول سؤال ممكن أن نتكلم عنه، خصوصا يطرحه الكثير من الإخوة الملحدين واللادينيين والربوبيين، مثلا يتعلق بقصة الخلق. هل قصة الخلق قصة علمية؟ هل يعني خلق السماوات والأرض، هل خلق آدم، هل هناك حية تتكلم، هل هناك يعني كل هذه الأمور تتلخص في سؤال مطروح من طرف الكثيرين: هل قصة الخلق في سفر التكوين هي قصة علمية؟ وللجواب أقول أن الكتاب المقدس أول شيء أول مبدأ ينبغي أن نركز عليه أن الكتاب المقدس لا يحاكم بناء على العلم، لأنه ليس مكتوبا بطريقة علمية، فهو ليس بحثا علميا، ليس بيولوجي أو جيولوجي أو أي شيء من هذا القبيل. هو كتاب لمعالجة مشاكل الإنسان الروحية، هو كتاب لمعرفة الله، فهو ليس كتابا للعلم وليس كتابا للبيولوجيا ولا الجيولوجيا ولا أي شيء من هذا القبيل. فهو لا يقرأ من هذا المنظور تماما، كما لا نحاكم قصة أدبية بمعايير علمية، نحاكمها بمعايير الأدب، ونحاكم قصيدة شعرية بناء على معايير الشعر. ولذلك ينبغي أن نحاكم القصة بناء على الهدف الذي كتبت له أو الأسلوب الذي كتبت به أيضا. إذن قصة سفر التكوين هي لم تأتي لتعلمنا مبادئ العلم، ولذلك إذا أردت أن تعرف العلم عليك بالجيولوجيا، عليك بالبيولوجيا، لكن إذا أردت أن تعرف مشكلة الإنسان الروحية وكيف نحل هذه المشكلة عليك بالكتاب المقدس. إذن كيف نقرأ قصة الخلق؟ نقرأها بناء على الأهداف التي كتبت من أجلها وبناء على الأسلوب. والأسلوب المكتوب به لا يوحي لا من قريب ولا من بعيد بأنه أسلوب علمي، لأنه لا يستخدم المصطلحات العلمية، لا يستخدم الدقة العلمية، لا يستخدم التفاصيل يعني الدقيقة الموجودة في كتب العلوم. وبالتالي ينبغي أن نقرأها من منظور روحي. إذن ما هي المبادئ التي نتعلم من قصة الخلق؟ قصة الخلق لم تأتي لتعلمنا البيج بانج أو لتعلمنا اتساع الكون أو لتعلمنا كل هذه الأمور. أولا جاءت لتعلمنا من بين الأهداف، في أهداف كثيرة لكن أنا أحاول أن أختصر، أن الله هو الخالق، أن هذا الكون لم يأتي هكذا، ليس اعتباطا، أن هناك خالق وهناك صانع وهناك سلطة عليا. هذه السلطة العليا هي الله، هو المشرع، هو الخالق، هو الذي أعطى الحياة، هو مصدر الحياة. إذن هذا أول مبدأ، أن الله هذا الإله، هذه السلطة العليا، أنه صالح ليس شريرا، أنه يريد الصلاح للإنسان ويريد الخير بالإنسان، وبالتالي نستمد كل القيم العليا الصالحة منه، مثل العدل، مثل المحبة، مثل الرحمة. كل هذه القيم العليا نستمدها منه لأنه هو مصدرها. أن الشر الذي دخل إلى العالم كان سببه الإنسان. هذه هي المبادئ التي أتت قصة الخلق لتعلمنا إياها. أن الله رغم ذلك يحب الإنسان ويريد أن يساعده، ولذلك دبر طريقا للخلاص. إذن إذا قرأت قصة الخلق من هذا المنظور ليس هناك مشكلة، لكن إذا قرأت
بطريقة علمية نحن نسيء إلى العلم ونسيء إلى الكتاب المقدس تماما. إذا قرأت قصة مثلا روائية أو رواية مثلا قرأتها بمنظور علمي، أنت تسيء إلى الرواية وتسيء إلى العلم.